نعم. خالد. ما المراد بقول الله عز وجل وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان؟ نعم. المعنى أن الرسول ما كان يعلم عن الكتاب لأنه أمي، ولا يعلم عن الإيمان على وجه التفصيل، وإن كانت الفطرة تدل على أصل الإيمان لكن على وجه التفصيل ما يعرفه. يعني الإيمان الذي كان يتعبد به في غار حراء إنما هو إيمان مجمل. نعم. فقالت خديجة: كلا والله ما يخزيك الله أبدا، إنك لا تصل الرحم وتحمل الكل وتكسب المعدوم وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق. فانطلقت به الله أكبر. ذكاء هذه المرأة عجيب، هذا من أعجب ما يكون. استدلت بنعمة الله تعالى عليه أولا أن لا يخيبه، ثانيا وهذا مأخوذ من قوله تعالى: فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. فإذا رأيت الرجل قد من الله عليه بهذه الأوصاف فاعلم أنه من المتقين، اعلم أنه من المتقين وأنه ميسر لليسرى. ما دامت الأمور الحسنى تيسر له وتسهل له فهذه بشرى عاجلة للمؤمن، نسأل الله أن يجعلنا وإياكم من أهلها. هي رضي الله عنها لما رأت النبي عليه الصلاة والسلام على هذه الأوصاف قالت: لا يمكن أن يخزيك الله أبدا، لا يمكن أن يذلك، لا يمكن أن يلحق بك العار أبدا. لماذا؟ لهذه الخصال العظيمة الحميدة، وهي إنك لا تصل الرحم. وسبحان الله، بفطرة الإنسان أن من وصل الرحم وصله الله، وهذا ثابت في الصحيح أن من وصل رحمه وصله الله. ولكن من الواصل؟ هل الواصل الذي إذا وصله أقاربه وصلهم؟ هذا يقال له مكافئ، يكافئ كل من أحسن إليه يحسن إليه. لكن الواصل هو الذي إذا قطعت رحمه وصلها. ولما جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فقال: يا رسول الله، إن لي رحما أصلهم ويقطعون، وأحسن إليهم ويسيئون إلي، وأحلم عليهم يعني ويجرون عليه. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: إن كان ما تقول يعني حقا فكأنما تسفهم المل، ولا يزال لك من الله عليهم ظهير. يعني تسفهم المل. ما هو المل؟ التراب الحار أو الرماد الحار. الشاهد أنها استدلت بكونه يصل الرحم وما بقي من الصفات على أن الله لا يحصيها. الثاني: وتحمل الكل. تحمل الكل يعني الذي لا يستطيع أن يحمل نفسه لتعبه فإنك تحمله، إن كان فقيرا فبالمال، إن كان ضعيفا بالجسم فبالمعونة. فالنبي عليه الصلاة والسلام قد بذل نفسه قبل النبوة وبعد النبوة. وتعرفون أنه صلوات الله وسلامه عليه بعد النبوة يربط الحجر على بطنه من الجوع ويعطي عطاء من لا يخشى الفقر. أعطى رجلا مرة غنما بين جبلين، بين جبلين معناه كثيرة جدا، ومات ودرعه مرهونة عند يهودي، وهذا غاية الكرم صلوات الله وسلامه عليه. فهو يحمل الكلب ويكسب المعدوم. يكسب المعدوم أي أن المعدوم يكسبه ليوفره على غيره، ليوفره على غيره، فيحصل الخير للغير صلوات الله وسلامه عليه. وتقري الضيف. معنى تقري الضيف أي تعطيه القراء، وهي ما يقدم للضيف من الكرامة. فكان الرسول عليه الصلاة والسلام قبل أن يوحى إليه كان مضيافا يقري الضيوف. الخامس: تعين على نوائب الحق. نوائب الحق ما ينوب الناس من الأمور،
إذا كانت حقا فإنه يعين عليها، وإن كانت باطلا فإنه ضدها. هذه الصفات الكريمة الجليلة العظيمة لا يمكن أن يخزي الله عز وجل من اتصف بها، لأن ذلك خلاف مقتضى حكمته جل وعلا. فهو جل وعلا حكيم يضع الأشياء في مواضعها، فمن كان وعاء للخير ملأ الله وعاءه، ومن كان وعاء للشر حرم الخير. فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. نعم. تكسب المعدوم رواية فتح التاء. نعم، هذا المعنى، تكسبه لغيرك، يعني الشيء المعدوم تكسبه وتعطيه غيرك. تكسب المعدوم الرواية هذه إن صحت فالمعنى أنك تعطي غيرك المعدوم. المعنى واحد لا يختلف المعنى لا هذا ولا هذا. انتهى الوقت عندي. طيب نقف على هذا. نعم. ها؟ كيف؟ نعم. يعني قصدك تقريرها في الآية لا متعلق بإقرأ. اقرأ باسم ربك. ها؟ اقرأ القرآن محذوف. ها؟ المعظم من الجمعين هذا كان ما خاص بالسلام. لا هذا من الفيء. قد يكون مال خاص أو مال العام، لكن هو يعطي عطاء من لا شفقة ويبي طيب. نعم. شيخ من صلى بعد ما قيام من النوم يظن الصلاة الجماعة وصلى، وبعد أن انتهى من الصلاة قيمة الصلاة هل يصلي مع الجماعة؟ أفضل. نعم. وين المكتوب والفريضة؟ هل يصلى منفرد أو مع الجماعة؟ كيف؟ الفريضة الأولى. الإنسان إذا صلى الفريضة برئت ذمته، ما يمكن تعود مشغولة بعد. والثاني فريضة ما يحصل، لأن الأولى فريضة. كنت تقول قبل كنت تقول صلى الله عليه وسلم، الحين يعني نسمعك نقول صلى الله عليه وسلم. دقيقة هذه طيب، لأن الرسول قال قول اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، ما قال قول صل على محمد وعلى محمد. لكن تكون يعني صلى الله عليه كنت قال أقول وآله، ولكن تأملت الحديث فإذا هو يقول قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. يعني نقول إن شاء الله تعالى. ها؟ شيء؟ أي نعم. في صحيح البخاري عن أسماء بنت أبي بكر قالت نحرنا فرسا في المدينة على عهد النبي صلى الله عليه وسلم وأكلناه. والعامة عندنا يقولون يحل خلفه ولا يحل أمامه، يعني معناه ما وراء الفرس حلال، والأمام حرام، الصدر والنحر والرقبة والرأس حرام، والبقية حلال. والعلة لأن أمام الفرس يقابل به الأعداء للجهاد في سبيل الله. نعم. وهذا طبعا الحكم غير صحيح والعلة غير صحيحة. ها؟ هذا مو صحيح، لكن الذين حرموه ما هو إلا التشبيه. قالوا لأن الله قال والخيل والبغال والحميرة لتركبوها وزينة، فقرن هذه الثلاثة بحكم واحد. ودلالة الاقتران قوية ما لم يوجد خلافها، فإن وجد خلافها سقطت. وهنا قد وجد خلافها، وهو أنه ثبت في صحيح البخاري أنهم نحروا فرسا وأكلوه. وأما الآية والخيل والبغال والحميرة تركبوها فهذا ذكرها مع الحمير والبغال، لأن أكثر استعمال الناس للخيل إنما هو